علي داعب العنكبوته. هذا ما بعنكبوت، هذا قبقوب. فيها شيء تقرص. لا قبقوب. صح علي؟ قبقوب هي انت تحر عنكبوت. ايه هذا قبقوب. علي يقول لي عنكبوته. الآن خرجنا. الله خرجنا على الشاطئ الغربي. بطوف فوق وبترتي يسار. اوكي always. علي داعب العنكبوته. هذا ما بعنكبوت، هذا قبقوب. فيها شيء تقرص. لا قبقوب. صح علي؟ قبقوب هي انت تحر عنكبوت. ايه هذا قبقوب. علي يقول لي عنكبوته.
القمر على ساحل البحر جزيرة مورتون. شباب طريقة جميلة. شوفوا الهمبرجر بس للمعلومة، في جزار مصري في جولد كوست فعلا عنده ألذ لحم، أخذنا من عنده. يلا حمدان نرجع من جديد. الجزار المصري بعد طبعا شباب من أروع الستيكات واللحوم. اليوم أخذنا همبرجر من عند مغربي جزار، لا مصري وليس مغربي، ممتاز جدا في الجولد كوست. وجبنا معنا الجزيرة الآن نشويه، وهذه لحم جاموس الخبيزات وأيضا ستيكات هناك، وإن شاء الله بالصحة والراحة للجميع. اسمع الصوت، اسمع الصوت هنا واسمع صوت الموج في الخلف. يعطيهم الصحة والعافية شباب. شباب البصلة صوت وايد حمدان احد منهم. لا وايد صوت، ما في شيء ترى غير هذا. في كاتشب. والثاني ليش ما حطيته ايه؟ حطيتهم كثير. أصبحنا وأصبح الملك لله الواحد قهار. يا صباح الخير، يا صباح النور. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الماي وين وصل. السجي هذا الشكل، المد يسمى المد، قريب جدا من السيارة. صوت الموج، صوت البحر، وصوت الطيور والعصافير.
صباح الخير، صباح الخير من مورتون ايلاند، جزيرة مورتون في استراليا، في كوينزلاند بورتلاند، مش بورتلاند. صبحنا نومة جميل جنب البحر. هذا ابو حسين صحى مع شروق الشمس او قبل شروق الشمس. نومة جميلة، صوت البحر، موسيقى، وخلفنا الطيور تغرد. سيارة شباب هناك ورا الشجرة هذه، خلف الشجرة، ما أعرف إذا تبان أو لا. بمشي ناحيتها. هذه السيارة حمدان وعلي. هذه السيارة أنا وأحمد. أحمد هناك ما يحلو، ينزل من ينابيع من الجزيرة. الآن ضبطنا الصورة. هذا أحمد جاب ماي من النهر يختلط بالبحر. mosquitoes. حسين ما شاء الله عليه يجهز الافطار للشباب والعمة. مخبوزات وبيض مسلوق وسندويشات وحليب وجبن وزبد وقهوة. كب كيك. زمان ما أكلت منها، كنا ناكله واحنا صغار في الدكان مع قهوة. رايحة زكية والبيضة تنتظر. الورد. صباح النور عمك. صباح النور والسرور، بو حصة وسلامة. الله يسلمك. بالصحة والسلامة. صبحنا كل الأمور مرتبة. باقي أحمد يسكر خيمته آخر حاجة ونتحرك إن شاء الله إلى مكان آخر. هذا ماء عذب، ماء عذب. حاول أقطعه، الحمد لله قطعنا. يصب في البحر. وهذا الصباح في هذا المكان. الآن وقت الجزر، بالليل كان وقت المد.